السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بكم في يوم جديد ونبات جديد، وإن شاء الله يكون يوم سعيد علينا وعليكم. النهاردة هنتكلم عن نبات الكازي أو الفندانوس أو البندانوس أو الفندا. البندانوس نبات خارجي ويشتغل داخلي برضو. يعني ممكن تربيه داخلي وممكن تربيه خارجي، بس داخلي يعني شوية بيبقى يعني بحرص شوية، لأن النبات آه، فيه سنون زي ما انتم شايفين كده، مشرشر اهو من الجنب زي المنشار، حتى لدرجة ان في بعض اصحاب المشاتل بيسموه منشار، لان هو شوكه زي شوك المنشار بالظبط، زي سنون المنشار لو انتم شايفينه اهي، زي منشار بالظبط. ففي بعض الناس بتسميه منشار. طب الفاندا ده نبات استوائي، في منه انواع كتيره جدا. في منه انواع بتطلع زهور، بتطلع زهره، وبعد الزهره بتطلع كمان ثمره شبه الاناناسه كده، بتبقى حجمها كبير. الفاندا من النباتات المستديمه، يعني طول السنه عنده خضار زي ما انتم شايفين كده. لما بيبقى في الظل بيبقى لونه اخضر، اخضر خالص، ورقه زي كده بتبقى خضراء. لما بيطلع في الشمس او بيبقى فيه حراره، درجه حراره كويسه وضوء كويس، بيبتدي يدي الوان زي اللي انت شايفينه، اللي هو ده. شايفين العود التاني ده؟ العود ده كله الوانه ملون، وده اخضر خالص. وبرضه في ابيض بس مش كتير، يعني ده اخضر اكتر، ده ابيض خالص، ده كان في الشمس، في شمس مباشره. ده كان يعني الاتنين دول يعتبروا الاتنين درجتهم غير ده. فلو ربيته جوه البيت، هي بس مشكلته في موضوع السنون، اللي هي دي ممكن لو عندك اطفال في البيت هيبقى مشكله، ممكن يعني ممكن يعورهم يعني. لكن هو نبات شكله جميل مستديم الخضره. النوع ده ما بيطلعش فاكهه يعني. في انواع تانية بتستخدم برضو زي ورق البردي كده، بيستخدموا في عمل الكراسي وعمل البردي والكلام ده كله، والورق. طيب والورق ده على فكره برضه ممكن تستفاد بيه بعد كده، انت تدخله في الديكوريشن، لو انت بتعرف لو انت عندك مثلا عايز تعمل حاجه في البيت، لما ان شاء الله نعلمكم ازاي تعملوا بوكيهات ورد، وازاي تنسقوا الزهور والكلام ده، نعلمكم ازاي تقدروا تاخدوا ورق من النباتات الفاندا ده وتقدروا تشكلوه بطريقه كويسه. طيب الفاندا بطريقه الاكسار بتاعته بالتفصيص او بالخلف. بيبقى عود زي ما انتم شايفين كده، على فكره بيوصل لاطوال كبيره، لو انت حاطه في الحديقه عندك ممكن تلاقيه يوصل لاطوال مثلا، ممكن يوصل 3 متر 4 متر. هتلاقي حتى الخلف بتاعته بتطلع جنب النبات زي كده، زي ما انتم شايفين جنب الام اهي، ويبتدي يخرج جذور زهره، بتبقى طالعه بره الزرعه نفسها. معرفش زي ما انتم شايفين دي اهي، شايفين الجدر بتاعها طالع اهي، جدرها اهو طالع بره النبات نفسه. تمام. بعد كده بتقدر تقص، او بتاخد الجزء من الام زي كده، وبت وبتبتدي تعمل له اكسار. نبات سهل الاكسار على فكره، مش صعب، بيستحمل العطش. يعني ممكن يقعد في الشتاء، ممكن تقعد 15 يوم ما تديلوش ميه، مفيش مشكله، مش هيحصل له حاجه. في الصيف ممكن تديله مثلا كل 3 ايام مره، كل 4 ايام، كل اسبوع، ما عندكش مشكله. بس لو هو في مكان مظلل شويه، لكن لو في شمس مباشره بتديله كل يومين مثلا. النبات ما بيستحملش الحراره العاليه قوي، يعني ما ينفعش درجه الحراره توصل مثلا ل 45. يعني في الخليج لو هو في الشمس المباشره هتلاقي لونه غير، وهتلاقي الطروف بتاعته ابتدت تتحرق زي كده، بتبتدي تتحرق زي كده. درجه الحراره العاليه جدا بتضره، وبالذات كمان لو بيشرب بميه مش حلوه. لو بيشرب بميه مالحه ممكن تلاقيه اصفر بسرعه ولونه غير، ما يبقاش لونه اخضر زي كده، تلاقي لونه مصفر، تلاقي الورق الحروف ابتدت تبقى لونها بني او تبقى لونها اسود، حسب درجة الحرارة وحسب نوع المية اللي بتسقيه بيها. التسميد ممكن تسمده كل شهر مرة، سماد متعادل 20 20 20. ممكن لو انت في الجنينة، لو في الحديقة بره، ممكن تسميد ازوتي، ممكن تسميد، لان هو ما بيطلعش زهور كتير ولا بيطلع ثمرة، ده من النوع اللي بيطلعش الثمرة. ايه تاني ممكن تسميده تسميد ازوتي، وممكن تسميده تسميد عضوي، ما عندوش مشكلة، بس مش بكميات كبيرة، بكميات قليلة علشان ما يضرش النبات. طيب هنقول بسم الله الرحمن الرحيم.
وهنعمل له اكسار معاكم، هوريكم ازاي تعملوا له اكسار. متنسوش يا جماعه تعملوا اشتراك للقناه وتفعل زر الجرس، ولو ما شاركتش لحد عشان يستفاد قبل كده شارك لزمايلك عشان يستفادوا واصحابك عشان ان شاء الله يستفادوا بالفيديوهات. طيب هنعمل له اكسار زي ما قلنا دلوقتي. انا محضر البيتموس اهو زي ما انتم شايفين. البيتموس اهو، البيتموس بتاعه انا مزوده شويه بالرمله لان هو مش يعني بيحب التربه الخفيفه خالص. تمام. ومجهز القصاري. طبعا القصريه دي يا جماعه عايز اقول لكم على حاجه برده مهمه قوي. القصريه دي الفتحات بتاعتها من الجنب، من الجنب مش من تحت، مش زي دي. شايفين دي مفتوحه من تحت، دي اللي من الجنب دي برضو هي بتصرف الميه وكل حاجه، بس بتبقى عن تجربتي انا الشخصيه يعني التصريف من تحت افضل. فانا بضطر عشان ما اخرمش من تحت، اسهل بالنسبه لي. ممكن طبعا تخرم من تحت لو انت ما عندكش زلط، اعمل لها شويه خروم من تحت. لو انت ما عندكش زلط انا بحط جواها زلط زي كده عشان تعمل تصريف احسن افضل يعني. تمام. لكن لو انت ما عندكش زلط اعمل لها فتحات من تحت زياده عشان تقدر تسرب ميه كويسه مظبوطه، والجذور تخرج من هنا. بتبقى هنا الجذور بتبقى صعبه شويه انها تخرج، مش زي هنا لو الجذر اصلا بيلف، لكن لما بيكون لتحت بينزل لتحت. طيب هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وهنبتدي نعمل ايه؟ اكسار للفندل. بتشيل كده شايفين، وبتدي خبطه بسيطه اهي، هو بيخرج اهو. زي ما انتم شايفين اهو، خرجنا النبات اهو، والحواليه الخلفه زي ما قلنا. طبعا هو كان تحت شجره فهتلاقي فيه عليه ورق شجر كتير ناشف، شايفين. طيب هننزل كده، هو ما شاء الله فيه جذور كتير زي ما انتم شايفين اهو. لو انت مش حابب تفصص بالكامل بنشيل احنا شويه اهو من على الحروف زي كده الرمله زي كده اهو. بصوا يا جماعه انا شلت عود اهو، واحد اهو طلع، هو طلع بجذوره زي ما انتم شايفين اهو. بص هو الجذور بتاعته عامه بتطلع من الجناب، طبعا بتيجي منضف شويه زي كده مفيش مشكله اهو. تمام. ممكن تقص شويه من الجذور ما عندكش مشكله برضو، مش هيحصل حاجه. الاكسار بتاعه يا جماعه ممكن طول من اول الربيع لحد اخر الصيف، نبات بيستحمل. تمام. بيتحمل ان انت تقدر تعمل له اكسار طول فتره الصيف، ما عندوش مشكله زي ما انتم شايفين. على فكره لو انت شايف ما عندكش قصريه مثلا تكفي الطول ده كله من الجذر، ممكن تقص من هنا عادي، بتقص عادي خالص. شايف الجدر ده؟ احنا هنعتمد على الجدر ده، ممكن تشيل كل ده ما عندكش مشكله اهو. هنقص كده خلاص، فاضل لنا الجدر ده، وهنجيب القصريه بتاعتنا اهي. الله اكبر. وهنحط شويه البتموس زي كده اهو، وبنيجي حاطين العود بتاعنا زي كده اهو. وبنكمل البتموس عليه عادي خالص اهو. طبعا هي النبتة نفسها فيها كذا خلفة زي ما انتم شايفين كده خلاص اهي. فيها كذا خلفة ممكن تاخد منها، هي فيها كام واحدة؟ فيها بتاع 5 6 وحدات
شايفين؟ ودي واحدة كمان صغيرة اهي، صغيرة خالص. تشيل الجزء ده وممكن تزرعها في دي برضو اهي. والنبات على فكرة من النباتات السريعة، يعني بينمو بسرعة جدا، مش بطيء، مش من النباتات البطيئة، بينمو بسرعة. كده خلاص عندنا 2 زي ما انتم شايفين. طبعا هي الأم دي حواليها مثلا بتاع 6 7 وحدات تانيين. تمام. طبعا دي العيدان اللي كنت انا زارعها قبل كده اهي. انا كنت واخد ده برضو من عود زي ده، وما شاء الله انا زرعه في فوم زي ما انتم شايفين كده، مزروع في فوم اهو. شايفين الفوم؟ وما شاء الله مدي نتائج ممتازة، ونبات من النباتات الحلوة اللي انا بحبها. بيتحمل كل حاجة، الحرارة شوية، مش زي يعني في نباتات كتير بزرعها طبعا بتبقى يعني ما بتتحملش الحرارة، بس ده الحمد لله ما شاء الله بيتحمل الحرارة. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، وما تنسوش تعملوا الاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يجيكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.